والله حبايب قلبي، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ اخباركم؟ تعالوا وياي نروح سوق الجمعة. تعالوا. بالمناسبة سوق الجمعة كلش قريبة علينا. هذا مطار اخويا بوقته. طب تدرون شنو احلى شيء؟ دراجتي خلصت بنزين بوقت هذا الموتور. مالت اخويا ترى مو مال احد. زين لو لا؟ باو على الاجواء حلوة. من البارحة ما نايم. بداية سوق الجمعة. هذا الجسر.